السلام عليكم وليداتي، اعتذر عن هذا الانقطاع. فوالا انا غادي نعاود الشرح ديال اللي غادي نديرو دابا. قلنا غادي نديرو اسيدي حل النظمه بطريقه اليفه الخطيه. وهذه هي النظمه اللي غادي نصوبو ان شاء الله. انا غير كنشوف لي كومونتير وكنشوف الناس اللي معانا باش نبداو الخدمه. نهضر غير شويه على ما يلتحقوا بنا الاصدقاء ديالكم، واللي راه معنا دابا يحاول يصوب بطريقه التعويض اولا طريقه التاليف الخطيه اللي كيعرف، في انتظار يلتحقوا بنا الاصدقاء ديالكم. اذا على بركه الله غادي نبداو الطريقه ديال التاليفه الخطيه. كيف ما شرحت البارح واحد شويه، خصنا نحاولوا نحسبوا اولا نتخلصوا من واحد المجهول باش نقدروا نحسبوا مجهول واحد اخر، لان هكا بمجهولين ما يمكنناش. اذا في الاول غادي نقولوا اسيدي لنحسب اكس اولا لنحدد اكس اللي بغيتي، لنحدد اكس. اذا باش يمكننا نديروا التحديد، ديال القيمه ديال العدد اكس، غادي نشوفوا العاملين. دابا انا نشرح لكم شنو هي الفكره باش نعرفوا نخدموا. شنو هو المعامل في المعادله الاولى؟ شنو هو المعامل ديال اكس؟ المعامل ديال اكس هو جوج. اذا ها هو في المعادله الاولى عندنا المعامل هو جوج. في المعادله الثانيه المعامل ديال اكس هو ناقص واحد. اذا هنا المعامل الاول، هنا المعامل الثاني ناقص واحد. باش يمكن لي نلقى عددين متقابلين، هاد جوج غادي نضربوها في واحد، وهاد ناقص واحد غنضربوها في جوج. داكشي علاش غادي ندير هنايا واحد في هاد المعادله، وهنايا غادي ندير اثنان في هاد المعادله، وغنشوفوا النتيجه اللي غادي تعطينا. غادي يكون عندنا سيدي 2 اكس. غير واحد الملاحظه، هاد واحد كتضرب في المعادله كامله. 2 اكس ناقص إكراك تساوي 3. حنا ضربنا في واحد حيت عندنا الجداء في واحد ما تبدلاتش المعادله. هنا غادي نديرو الجداء في 2، تعطينا ناقص 2 اكس زائد 6 إكراك تساوي 2. خصني ندير الجداء ديال هاد الاثنان في الاطراف كامله. من بعد كنجمعوا المعادلتين، كنجمعوا المعادله الاولى والمعادله الثانيه. اذا غادي تعطيني يا سيدي 2 اكس ناقص إكراك زائد ناقص 2 اكس زائد 6 إكراك تساوي 3 زائد 2. كنجمعوا هذا الطرف مع هذا الطرف وهذا الطرف مع هذا الطرف. غادي نحيدوا الاقواس، اقواس مسبوقين بالزائد ما كتبدلش الاشاره. اذا 2 اكس ناقص إكراك ناقص 2 اكس زائد 6 إكراك تساوي 5. غادي نختزلوا هاد الاثنان مع الاثنان حيت عددان متقابلان. 6 إكراك ناقص إكراك هي 5 إكراك تساوي 5. إذا 5 إكراك تساوي 5. غادي نحاولوا نكملوا العملية.
إذن في هذه المرحلة هذه إيكغيك تساوي 5/5، إيكغيك تساوي 1. وهكا قدرنا نحددو العدد ديال إيكغيك، القيمة ديال إيكغيك. نولي نعاود عافاكم، هنا مطلوب مني أنني نحسب إكس. عفوا، باش نحسبو إكس خصنا نالينيو إيكغيك. إذا هنايا اللي نحسب إيكغيك، لأن هذاك العدد اللي غادي نحسبوه هو اللي غيبقى لنا في المعادلة، واللي ما غاديش نحسبوه هو اللي غادي نحيدوه. داكشي علاش قلت لكم إكس في المعادلة الأولى المعامل ديالها 2، في المعادلة الثانية المعامل ديالها -1. باش نلقى عددين متقابلين، هذاك اللي ما غنحسبوهش خصنا نلقاو له عددين متقابلين مضروبين فيه هنايا. باش نلقى عددين متقابلين ما بين 2 و-1، خديت هاد 2 ضربتها في 1، وهاد -1 ضربتها في 2. وملي كنقول كنضرب هاد العدد هذا راني كنضرب المعادلة كاملة في داك العدد. كنضرب 2 في ناقص إكس، و2 في 3 إيكغيك، و2 في 1. كذلك 1 في 2 إكس، 1 في ناقص إيكغيك، و1 في 3. وكنحسب، كنجمع المعادلة الأولى مع المعادلة الثانية. هذا اللي على اليسار كنجمعوه مع اللي على اليسار، واللي على اليمين كنجمعوه مع اللي على اليمين. وكنشوف اللي غادي نختازلو كنختازلو، اولا اللي غنبسطوه 2 إكس مع ناقص 2 إكس غتختازل، غتبقى لنا 5 إيكغيك تساوي 5، ولقينا هنايا إيكغيك تساوي 1. هذه الطريقة باش كنحسبوا المتغير الأول. بنفس المسألة غادي نشوف المعاملات اللي كاينين حدا إيكغيك باش نحسب إكس. غادي نشوف لي كومونتير ديالكم باش نشوفكم واش فهمتوا لي هذه ولا لا، ونزيدو نكملوا. نضال قالت لي استاذ راني ما فهمتش، غادي نولي نزيد نشرحها بنتي، كاينش مشكل. يوسف طلب مني ما فهمتش منين كنجيبو 2 ناقص 1. 2 ناقص 1 يوسف هما المعاملات اللي حدا إكس. 2 راه حدا إكس، وناقص 1 حدا إكس المعادلة الثانية. وحنا خصنا نشوفو كنديرو نلقاو هنا عددين متقابلين باش كنختازلو داك إكس في الحساب من بعد، وغتبقى لنا غير إيكغيك. ملي كنحسبو إيكغيك غادي نرجعو عاوتاني نديرو طريقة ديال التأليفة الخطية باش نلقاو إكس. أنا غادي نولي نزيد نكتبها باش نزيدو نفهمو أكثر. للأسف كيفيبري التليفون كيضيع لنا الآخر، غنحاول نثبتو. فوالا غادي نزيد دابا نكمل وليداتي. هاد المرة خصنا نحسبو إكس، ودائما بنفس المسألة غادي نحسبو إكس. إذا غنشوفو المعاملات ديال إيكغيك، خصنا نشوفو المعاملات اللي كاينة حدا إيكغيك. هاد المرة المعاملات اللي كاينة حدا إيكغيك
كنولي نكتب النظمه مره واحده اخرى باش نتفقوا. كنولي نكتب النظمه مره واحده اخرى باش عاوتاني غادي نشوف المعاملات اللي كاينين حدا إيكغيك. شنو هو المعامل ديال إيكغيك في المعادله الاولى؟ هو ناقص واحد. المعامل ديال إيكغيك في المعادله الثانيه هو زائد 3. وانا خصني نلقى عددين متقابلين. باش نلقى عددين متقابلين بكل بساطه هذا غادي نضربوه في 3 وهذا غادي نضربوه في 1. اذا هذه المعادله غنضربوها في 3 وهذه المعادله في 1. شنو غادي تعطينا النتيجه؟ غادي يكون عندنا 6x ناقص 3y تساوي 9. راني قلت بلي هاد 3 كنديروا الجداء في المعادله كامله. من بعد عاوتاني هاد الواحد غنضربوها في المعادله ما غتبدلش لان واحد ما كيبدلش الاعداد. زائد 3y تساوي 1. وغادي نجمع المعادلتين، غندير 1 زائد 2، المعادله الاولى زائد المعادله الثانيه. شنو غادي تعطينا الله يرضي عليكم؟ 6x ناقص 3y زائد ناقص x زائد 3y تساوي 9 زائد 1. إذا غادي نحيد الأقواس، غتعطينا 6x ناقص 3y ناقص x زائد 3y تساوي 10. إذا غنختزل هذه مع هذه، غتعطينا 6x ناقص x هي 5x. غتسمحوا لي نكمل هنا. 5x تساوي 10. إذا x تساوي 10 على 2. x تساوي 5. فوالا، ها حنا حددنا القيمة ديال x. كتسمى طريقة التأليفة الخطية. غادي نولي نشوف لي كومونتير ديالكم ونزيد نشوف شنو فهمتوا ولا مازال. عبد الله متوكل طلب مني نخدم اعداد كسريه، وي غادي نديرو اعداد كسريه، علاش لا؟ غير على ما نفهمو مزيان، لان خصنا بعدا نفهموها ولي المساله، ومن بعد داك الساعات نديرو اللي بغيتي، ما كاينش مشكل. حاولوا تاخذوا التصحيح ديال هذه. غادي نعطي نظمه واحده اخرى عافاكم باش نوليو عاوتاني نصوبوها بطريقه التاليفه الخطيه. غادي نبقاو خدامين في الطريقه ديال التاليفه الخطيه حتى نفهموها مزيان. يلا فوالا، غادي نمسح دابا هاد النظمه وغادي نكتب نظمه واحده اخرى باش نصوبوها دائما بطريقه التاليفه الخطيه. مزيان، اذا النظمه اللي غادي نخدمو دابا تكون اسيدي كتكتب على شكل. خصني نعطيكم نظامات اللي ساهلين في الحساب باش نفهمو مزيان. من بعد ما نفهمو بطبيعه الحال داك الساعات ممكن اننا نصاوبو نظامات صعابين، ولكن دابا ضروري نديرو عمليات اللي بساط باش يمكن لكم تستافدوا مزيان. داكشي علاش غادي ناخذ شي نظمه اللي بسيطه في الحساب وغادي نصاوبوها ان شاء الله بحول الله دائما بطريقه التاليفه الخطيه. فوالا، دابا غادي ناخذ النظمه التاليه. غادي ناخذ اسيدي، هاد المره غيكونوا كلهم موجبين وغادي تفهموا اكثر. اكس زائد 4 إيكغيك تساوي 10 و 3 إكس زائد 7 إيكغيك تساوي 25.
خصنا نصوبوها بطريقه التأليفه الخطيه. باش نصوبوها بطريقه التأليفه الخطيه غادي نختاروا دابا نبداو مثلا بالحساب اولا حساب اكس. غادي نحسبوا دابا اكس، غادي نحددوا القيمه ديال اكس. ملي كنقول حساب اكس خصني نتخلص من ايكغيك، ومن كنقول حساب ايكغيك خصني نتخلص من اكس. مزيان، اذا دابا خصنا نتخلصوا من ايكغيك شنو هما المعاملات اللي عنده؟ المعادله الاولى شنو عنده هنا؟ 4. المعادله الاولى عنده 4. المعادله الثانيه شنو عنده؟ 7. اذا انا من هادو خصني نلقى عددين متقابلين. من كيكون واحد فيهم ماشي من المضاعفات الاخر، هذه غنضربوها في 7 مثلا، وهذه غنضربوها في ناقص 4 باش غتعطينا 7 في 4 28، وتعطينا ناقص 4 في 7 ناقص 28، وهكا غادي نلقاو عددين متقابلين. اذا غادي نديرو الجداء هنايا 7 في هاد الاعداد، وهنايا غنديرو ناقص 4 في هاد الاعداد، وغادي نحسب بطريقه عاديه كي كنحسبوا دائما الضرب. اذا غادي يكون عندي 7 اكس زائد 28 إيكغيك تساوي 10. لا عفوا ماشي 10، 70، لأن خصني نضرب هاد السبعة في الأطراف كاملين، وهنا غنضربو في ناقص 4. إذا ناقص 12 إكس ناقص 28 إيكغيك تساوي ناقص 100. خصنا نكونو كنحسبو مزيان وليداتي، السالب في الموجب سالب، السالب في الموجب سالب، والسالب في الموجب سالب. من بعد غادي نجمع المعادلتين، 7 إكس زائد 28 إيكغيك زائد ناقص 12 إكس ناقص 28 إيكغيك تساوي 70 زائد ناقص 100. 7 إكس زائد 28 إيكغيك، القوس مسبوق بالعمليه بالاشارات الزائد، اذا ما يتغيرش ما بداخل الاقواس، غتبقى لنا ناقص 12 إكس ناقص 28 إيكغيك تساوي ناقص 25. عددين لهما إشارتين مختلفتين، كناخذوا الإشارة الأكبر وكنفرقوهم. هادو عددان متقابلان غادي نحيدوهم اسيدي، وغيبقى لنا 7 إكس ناقص 12 إكس هي ناقص 5 إكس. غتسمحوا لي غنكمل هنايا باش يبان لكم مزيان. إذا 7 إكس ناقص 12 إكس ما عندهمش نفس الإشارة، كناخذوا الإشارة ديال الأكبر وكنفرقوهم حيت هما ماشي بحال بحال. 5 إكس من بعد تساوي ناقص 25. من بعد باش نحسبوا إكس تساوي ناقص 25 مقسومة على ناقص 5. السالب مقسوم على السالب غيعطينا موجب. إكس تساوي 25 مقسومة على 5 هي 5. وهكذا حنا لقينا القيمة ديال إكس، خصنا نحددو القيمة ديال إيكغيك. دابا خصنا نحسبو القيمة ديال إيكغيك، ودائما بنفس الطريقة. غادي نخليكم الله يعطيكم الرضا تكملوا لنا هذه، وغادي نشوف معاكم.
شكرا على التصحيح وليداتي، ما رديتش البال. ما سيدي ما عندي ما نتسالكم، هادي راه ناقص 30. فيقوا معنا شويه اخرين. هذا اللي صحح لي برافو عليه، غادي نعطيه الشوكولاط والعصا بجوج بحيث حاضيني. دار هنا ناقص 30، اذا 6 ماشي 5. فوالا، اذا هذا هو الجواب الصحيح. شكرا على الملاحظه، ما رديتش البال. وهكا غادي نكونوا حددنا القيمه ديال اكس. دابا شنو خصنا نديرو بنفس الطريقه؟ نشوفو كي نديرو نصاوبو ايكغيك. دابا باش يمكننا نحسبو ايكغيك كيخصنا نحيدو اكس من المعادلتين. اذا فوالا غادي يكون عندنا هنايا خصنا نحسبو دابا ايكغيك. باش نحسب ايكغيك كنشوف المعاملات اللي كاينين حدا اكس. بالنسبه لاكس الداله الاولى اولا المعادله الاولى عندنا سيدي المعامل ديالها هو 1، وفي المعادله الثانيه المعامل ديالها هو 3. مزيان، اذا 1 و3 هما المعاملات اللي عندي حدا اكس. خصني نردهم عددين متقابلين. مثلا هذه فاش نديروا لها جداء؟ نديروا لها جداء في 3، وهذه نديروا لها جداء في ناقص 1 باش تعطيني عددين متقابلين. 3 في 1 3، وناقص 1 في 3 هي 3. مزيان، اذا غنديروا هنا الجداء 3 في هاد المعادله كامله، وهنايا ناقص 1 في هاد المعادله كامله. اذا غادي يكون عندنا سيدي 3 في اكس هي 3 اكس، 3 في 4 هي 12 إيكغيك، 3 في 10 هي 30. ومن بعد غادي نديرو هنا ناقص 1 في 3 إكس هي ناقص 3 إكس، ناقص 1 في 7 إيكغيك هي ناقص 7 إيكغيك، وناقص 1 في 25 هي ناقص 25. وكذلك غنجمعوا المعادلتين. يلا كملوا شويه بوحدكم نشوف. اذا غادي نوليو نكملوا الحساب. غنجمعوا الاولى مع الثانيه دائما. 3 اكس زائد 12 إيكغيك زائد ناقص 3 اكس ناقص 7 إيكغيك تساوي 30 زائد ناقص 25. اذا 3 اكس زائد 12 إيكغيك، القوس مسبوق بالزائد ما كتبدلش الاشاره ديال داخل في الاقواس، غتعطينا ناقص 3 اكس ناقص 7 إيكغيك تساوي 30 زائد ناقص 25. عددان ليس لهما نفس الاشاره، كناخذوا الاشاره الاكبر ونفرقوهم. اذا 5 غتختزل سيدي 3 اكس مع ناقص 3 اكس. 12 إيكغيك ناقص 7 إيكغيك شحال هي؟ الله يرضي عليكم، غادي نكمل هنا باش يجيكم واضح. هي 5 إيكغيك تساوي 5. ما عندهمش نفس الاشاره، كناخذوا الاشاره الاكبر اللي هي 12 وكنفرقوهم. إيكغيك تساوي 5 مقسومه على 5. اذا إيكغيك تساوي 1. وهكذا احنا صوبنا إيكغيك.
كتسمى طريقه التاليف الخطيه. غادي نشوف لي كومونتير ديالكم وليداتي واش فهمتوا ولا ما فهمتوش، وغادي نكتبوا نظمه واحده اخرى ونصاوبوها. كنتمنى تكون دابا الصوره واضحه. الا كاين شي ملاحظه ولا شي حاجه كتبوها لي عافاكم في لي كومونتير باش نعرف شنو نديرو. الحمد لله الوليدات كيقولوا فهمنا. غادي نزيدو نكتبوا نظمه واحده اخرى. الحمد لله الحمد لله، هذا فضل من الله سبحانه وتعالى. غادي نزيد نكتب لوليداتي نظمه واحده اخرى حتى هي غادي تكون سهله. وكيف ما لاحظتوا دائما كنقلب على عددين كنقلبوا على عددين متقابلين. اذا غنكتبوا نظمه واحده اخرى ونحاولوا نصاوبوها. دائما غنحسب اكس، اذا خصني نحيد يكغيك، ولا كنت غنحسب يكغيك خصني نحيد اكس. يلا غادي نمسح ونكتب واحده اخرى. سي بون نمسح. الا كنت مازال ما نمسحش قولوها لي في لي كومونتير عافاكم. يحيى ويحيى مالك؟ سي بون مزيان فاهم. الحمد لله. انا غادي نكتب لوليداتي نظمه واحده اخرى نحاولوا نصوبوها دائما بطريقه التاليفه الخطيه. غادي تكون نظمه سهله باش نتعلموا مزيان. يلا فوالا انا غادي نمسح ونكتب النظمه الاخرى. يلا الله يرضي عليكم. يلا ولا بغيتو تبداو الحساب بايكغيك بداو الحساب بايكغيك، بغيتو تبداو باكس بداو باكس. المهم اللي بغيت نحسبو غادي نحيد المجهول الاخر. خصني نقلب على عددين متقابلين بالنسبه للمجهول الاخر. اذا هنا غادي يكون عندنا اكس زائد 2 ايكغيك تساوي 7. هذه خدمناها البارح بالطريقه ديال التعويض. غنشوفوا دابا طريقه التاليفه الخطيه. 4 اكس ناقص 5 ايكغيك تساوي 2. يلا نبداو بالحساب الايكغيك مثلا. باش نبدا بالحساب الايكغيك شنو قلت؟ خصني نتخلص من اكس، خصني نحيد اكس. باش نحسب ايكغيك خصني نحيد اكس. كنجيو اسيدي ونكتبوا المعاملات ديال اكس. هاد الكتابه اللي كندير هنا بالخضر غير باش نعاونكم، راه ما غاديش تكتبها وحتى لا كتبتيها ماشي مشكل. اذا المعاملات اللي كاينين حدا اكس اسيدي في المعادله الاولى كاين واحد. من ما كتكون حداها حتى شي حاجه راها واحد. المعامل اللي كاين ديال اكس في المعادله الثانيه هو 4. اذا نضربوا هذه وهذه في شي عدد باش يكون عددان متقابلان. مثلا هنا نضرب في 4 وهنا نضرب في ناقص 1، وهكذا غنلقى عددين متقابلين. هنا نديروا 4 في هادشي كامل، وهنا غنديروا ناقص 1 في هادشي كامل. يلا حاولوا تصاوبوا وليداتي شويه، عاد نزيد نكمل انا التصحيح. يلا والناس اللي غادي يجاوبوا غنشوفهم كيتفاعلوا. بطبيعه الحال الشوكولاط كيتسناو ما فيهاش النقاش. يلا حاولوا تصاوبوا وليداتي عاد نصحح لكم انا.
فاطمة زهراء، ها حنا غادي نفهمو مزيان. زكريا علاش ضربت سيدي في ناقص واحد؟ باش نلقى عددين متقابلين. شنو قلنا؟ دائما كنقلبوا نلقاو عددين متقابلين. الا ضربت هنا في 4 غادي تكون 4 اكس، لانني دابا انا قررت نحسب ايكغيك، اذا خصني نتخلص من اكس. هادوك جوج المعاملات اللي حدا اكس خصهم يكونوا عددين متقابلين. هنا غادي نضرب في 4 غادي نلقى 4 اكس، هنا غنضرب في ناقص واحد باش نلقى ناقص 4 اكس، وهكذا كنختزلهم. خصني دائما نلقى عددين متقابلين. إيكغيك كتساوي جوج. مزيان. ختام مبتهج ماشي 24 على 13. واللي عاودي الحساب مزيانه بنتي، غادي تعطيك بنتي تعطيك 26 على 13. ختام غلطتي في الاشاره. ناقص واحد مضروبه في جوج هي ناقص جوج. يلا صحي عافاك ختام. ندى كتقول لنا باللي ضربت هنايا في ناقص 4 وهنا في واحد. صحيح ندى، المهم نلقى عددين متقابلين. برافو عليك. واخا لاله ابتسام على الرحب والسعه. النضال غلطتي في إيكغيك كتساوي 5 على 13. لا ما يمكنش، ما ضربتيش. انا عرفت شنو درتي. الخطا اللي درتي هو انك ما ضربتيش هاد 4 في 7. من تضربي 4 خصك تضربيها في اكس في جوج إيكغيك وحتى في 7، يعني غتعطيك 28 ناقص جوج. ناقص جوج هي 26، وهاد ناقص واحد كذلك خصها تضرب في كل شيء. نضال ولي عاودي الحساب الله يرضي عليك. مرحبا ندى، الله يعطيك الصحه، ما عندي ما نسالك. ندير التصحيح. سي بون، ندير التصحيح نحسبوا إيكغيك دابا، ومن بعد نخلي لكم عاوتاني شويه ديال الوقت. برافو امل، ما عندي ما نسالك. يوسف الله يعطيك الصحه. اذا غادي ندير التصحيح ونكملوا عاوتاني اكس مجموعي. غادي تعطينا سيدي هنايا من نديروا الضرب في 4 غادي تعطينا 4 اكس زائد 8 إيكغيك تساوي 28. ردوا بالكم خصكم تضربوا في كل شيء في 4. عاوتاني كل شيء في ناقص واحد غيبدل الاشارات. ناقص واحد ناقص 4 اكس زائد 5 إيكغيك تساوي ناقص جوج. وغادي نجمعوا طرفي المعادلتين. هاد الاولى غنجمعها مع الاولى والثانيه غنجمعها مع الثانيه. اذا غادي يكون عندنا 4 اكس زائد 8 إيكغيك زائد ناقص 4 اكس زائد 5 إيكغيك تساوي 28 زائد ناقص جوج. غنحيد الاقواس. 4 اكس زائد 8 إيكغيك ناقص 4 اكس زائد 5 إيكغيك تساوي 26. عددين لهما إشارتين مختلفتين، كناخذ الإشارة الكبير ونفرقهم. هادو عددين متقابلين غادي يمشيو بحالهم. و8 إيكغيك زائد 5 إيكغيك غتعطيني 13 إيكغيك تساوي 26. غادي نكمل هنا الله يعطيكم الرضا باش تجي باينه مزيان. إيكغيك تساوي 26 مقسومه على 13. إيكغيك تساوي 2. ما عندي ما نسالكم. نتمنى من الله تكونوا فهمتوا. اللي ما فهمش ولا شي استفسار يكتب لي في لي كومونتير. بالنسبه للوليدات اللي فاهمين ومتبعين، يلا حاولوا تحسبوا لنا اكس.
وي سي مو. غادي نضربوا هذيك المعادله الاولى في 4 والمعادله الثانيه في -1، ومن بعد كنجمع المعادلتين بجوج. يلا الوليدات اللي فاهمين يزيدوا يكملوا يحسبوا لنا اكس دائما بنفس المساله بنفس الطريقه. واللي عنده شي سؤال يسول في لي كومونتير، ما ترددوش. اللي عنده شي سؤال شي استفسار يسول، الله يرضي عليكم. يحيى ما غاديش تخرج ولدي 31/3، غادي تخرج لنا عدد صحيح. راك غادي تكون غلطتي في شي حاجه يحيى. خصها تخرج يحيى 33/3. رد بالك مع الحساب. وي بطبيعه الحال سي محمد حاولوا تصاوبوا اكس بزربه باش نصحح معاكم. اذا باش نصاوبوا اكس غادي نمسح عاوتاني هاد المعاملات ونمسح هاد النتيجه. هاد المره دابا خصنا نحسبوا اكس. اذا خصنا نشوفوا المعاملات ديال ايكغيك، لان دابا ايكغيك اللي خصنا نتخلصوا منها. شنو هما سيدي المعاملات ديال ايكغيك؟ المعامل ديال ايكغيك هو 2، وفي المعادله الثانيه هو -5. هنا الامر سهل. علاش؟ لان اصلا واحد موجب والاخر سالب. غنديروا الجداء هنا في 5 وهنا في 2 باش تعطينا 5 بجوج هي 10، وناقص 2 في -5 هي -10. اذا هنا غنديروا في 5 وهنا نديروا في 2. يلا شنو غادي تعطينا سيدي؟ 5 في اكس 5 اكس، 5 في 2 إيكغيك 10 إيكغيك، 5 في 7 35، 2 في 4 إكس هي 8 إكس. ياك ما غلطتش. 2 في -5 هي -10 إيكغيك، 2 في 2 هي 4. ما غلطت حتى شي حاجة، الله يعطيكم الرضا. وغادي نجمعوها سيدي. إذا ملي غنديرو الجمع غادي يكون عندنا 5 إكس زائد 10 إيكغيك زائد هاد الأقواس بحال درتوهم في الأول بحال ما درتوهمش 8 إكس ناقص 10 إيكغيك تساوي 35 زائد 4. إذا 5 إكس زائد 10 إيكغيك زائد 8 إكس ناقص 10 إيكغيك تساوي 39. غادي نختازلو 10 إيكغيك مع ناقص 10 إيكغيك غتعطينا سيدي 5 إكس زائد 8 إكس هي 13 إكس تساوي 39. إذا إكس تساوي 39 قسمة 13. إكس تساوي 3. يلا غنشوف عاوتاني لي كومونتير ديال وليداتي ونزيدو نصاوبو العمليات. اللي مازال ما فهمش يقولها، واللي فهم يقولها لنا عافاكم.
وليدات كيقولوا لي ما كتبانش، جيسبر يكون دابا كيبان. هذا غير مساله ديال الكونيكسيون، مشكل ديال الكونيكسيون. والسلام. شكون عافاكم مازال ما فهمش يقولها لي. برافو عليك امال. ندى شكرا. سيمو فهم. الحمد لله. فاطمه الزهراء فهمات. مزيان. ما عندي ما نسالكم. غادي باش يمكننا نخدموا مزيان غادي نديروا واحد المساله. غادي نصور لكم واحد التمرين من واحد الكتاب اللي ما عندكمش، وغادي تحاولوا تصوبوا لي بطريقه التاليفه الخطيه بهذه اللي شرحت دابا، وغادي نولي نصحو معاكم من دابا مثلا واحد الساعتين ولا 3 السوايع، نخليكم تخدموه ونولي نصحو لكم. صافي. وهي ناقص 5 إيكغيك كنخرجوها بالاشاره ديالها. برافو عليك السي محمد عربان. الحمد لله الحمد لله. اذا الانطباعات كلها مزيانه. غادي نوقفوا اللايف دابا باش نخليكم تخدموا شويه، ولكن غادي نحط لكم دابا، غادي نحط لكم واحد التصويره. ايه مازال ما فهمت، ممكن تعاود. وي ايه غادي نعاود، ولكن غادي نخلي لكم اللايف باش تشوفوه، وغادي نعطيكم تمارن. دابا غادي نصور لكم تمارن تصوبوهم، وانت ولي عاودي شوفي اللايف باش تفهمي، وغنولي نصحح معكم عاوتاني التمارن في لايف من دابا شي ساعتين. يلا تبارك الله عليكم، الله يسر الامور، ونتمنوا من الله سبحانه وتعالى يفك علينا هذا البلاء هذا بحول الله وقوته.